السلام عليكم اخوات، كيف بقيتو؟ مزيان. كنتمنى من الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدموا الكريصات او القريشلات، كيجيو رائعين وهائلين بزاف. كنديروا كيلو ديال الدقيق، كنديروا تقريبا كيلو الى ربع ديال الفورص، ودرت ربعه ديال الفينو. يعني المهم تديروا غير ربعه الفينو باش كيجي شوية هكا حرشين وزويونين. وغادي نديروا هنايا درنا كيلو ما بين الفينو، كيلو الى ربع ديال الفورص وربعه ديال الفينو، يعني هي كيلو. درنا هنايا معلقه ديال الخميره الفورية، انا درتها في الماء سخون، خليتها تفاعلات مزيان هكا باش كتعطينا نفعو في هذا البرد باش يلا تخمرهم لنا جوج زوينين. درت معلقه صغيرة، غير معلقه صغيرة، ودرت فيها الماء سخونة، ماشي الماء سخون بزاف باش ما يطفيها لكمش، لان الماء سخون كيطفيها، غير الماء دافي هكا وصافي. وغادي نديرو دابا المكونات الاخرين. عندنا هنايا نص كاس ديال الزيت ونص كاس زبدة، هذا بقياس كاس العنبه باش كنعبر الزليفات، كيهزوا لي كاس العنبه، كيسان العنبه صغارين باش كنعبر اخوات. صافي درت هنايا جوج المعالق ديال السنيده. بالنسبة للسكر على حسب الذوق ديالكم، بغيتو ديروا نص كاس، المهم نتوما اللي تحكموا في السكر، بغيتو محلوين ولا مالحين. عندي هنايا فانيه وحده. كنديروا المكونات كلها ومن بعد كنبداو نعجنوا. عندي بيضة، غندير غير بياض البيض ديالها، ما غنديرش البيضة كاملة، الصفر غادي نخليه حتى نزيد ندهن به. عندي هنايا معلقه كبيرة ديال الزنجلان، ومعلقة كبيرة ديال حبه حلاوة، ومعلقة كبيرة ديال النافع. ما مصهطاهم ما طحناهم ما والو، تقدروا بغيتو تطحنوهم تقدروا تطحنوهم، لكن هكا تيجيو زوينين حسن ما محمراهم ما حتى شي حاجة باش ما كيتحيدلهمش الجهد ديالهم، مازال غيطيبوا في الفران. درت هنايا معلقه ديال الزهر، وحده جوج ثلاثة المعلقات ديال الزهر، تقدروا تنسموا غير بالساشيه الزهر اللي عندكم، حتى الزهر كيعطيهم واحد المذاق زوين. والساشيه ديال الخميره الحلوة درت غير النص ديالها، 8 غرام، درت غير 4 غرام. والملحه بطبيعة الحال كنت نساوها، والماء دافي. الملحة حتى هي ضروري خصنا نديرو واحد معلقه صغيرة. صافي كنعجنو، كنخلطو بعدا ديك المكونات مع الدقيق، كندخلو ديك المكونات كاملين في الدقيق. درت غير قصعه صغيرة داكشي باش كي تحاولوا ديروا في شي مول كبير ولا قصعه كبيرة، تيجيو زوينين وهكا يعني لذاذ. كتاكلي شي حاجة صحية في الدار وزوينه. والزبده حاولوا ديروا الزبدة اللي صالحه للماكله باش كتعطي واحد المذاق زوين احسن من الزبدة العبار. كديروا الماء دافي، راكم عارفين الماء بارد، الجو بارد دابا، ضروري خص الماء دافي باش نعجنوهم. تقدروا تعجنوهم بالحليب، انا سهلت يعني بنادم ماشي ضروري الحليب، انا فايته دايرهم في القناة بالحليب، ولكن هكا بالماء المهم ضروري بنادم يدير باي حاجة عنده في الدار. في الاول كنرخفوا العجينة شي شوية باش كتجينا زوينة، باش ما كيجوش مدقصين، وكنجمعوها وكيدلك شي شوية، كندلكو حنا كنخدموا، راني كنجمعوا العجينة وتندلكو بهذه الطريقة باش ها نتوما كتشوفوا الاخوات الملحة تقريبا معلقه صغيرة. حاولوا ديروا الملحة حتى التالي، حتى الملحة كطفي الخميره، ما ديروهاش مع الخميره. احنا جمعنا العجينة ديالنا، كتجي مدلوكه وزوينه. وحاولوا ما امكن، دابا راكم عارفين هاد النهار راني فاش درتها راه كان البرد بزاف، انا سخنت الفران واحد شوية ودرتها في الميكا ودرت عليها زويف، سخنتو واحد شوية وطفيتو. وديروا تقدروا ديروها في كوكوط، تسخنوا الكوكوط حتى هي وديروها وتسدوا عليها. ولا تقدروا ديروها في ساعة هكا وديروا لها الميكا ديال، ضروري من الميكا من العجينة، اي عجينه درتو تقدروا ديروا ميكا هي الاولى عاد تغطيو بزويف باش هكا كتختمر دغيا، وداك الزيف ما كياخذلهاش داك الرطوبة ديال العجينة. صافي انا غنخليها على هذا الشكل، غادي نديرها في الفران واحد شوية غير باش كتطلق، باش ما كتاخذش مني الوقت بزاف. شوفوا نتوما خمرت بزاف. هانتوما الاخوات انا راني مشيت قضيت الشغل، يعني درت شحال من حاجة، درت عاد جيت. حاولوا ما كاع ما كنتم مزروبين ولا ما تقدوش كاع تخليهم حتى هاد، تخليوها زعما حتى تخمر هكا. مرة خمرات بزاف صافي كنجمعوها كنخويو من داك الهواء اللي فيها، كنبداو نشكلوها. المهم نتوما التشكيل لكم الاختيار. انا درتهم شوية موسطين، ما كبار ما صغار. درت هنايا اللاطه ودرنا فيها papier cuisson، ضروري من داك الورق ديال الطبخ. هانتوما اخوات انا درتهم هنايا في اللاطه، حاولوا تكرصوهم شي شوية باش ما يجيش فيهم البابا بزاف ويجي منفوخين بزاف. تكرصوهم شي شوية وتتخليوهم يعاودوا يختمروا مرة اخرى، تتغطيوهم وتخليهم في واحد الجنيب كيختمروا مزيان، وعاد تسخنوا الفران من قبل وكديروهم الفوق. الا كان الفران ديال الضو حاولوا ما ديروا تشعلوش الفوق والتحت، تشعلوا غير لتحت، خليهم حتى كيطيبوا من التحت مزيان، كتشعلوا من الفوق تيتحمروا كتخرجوهم. كان الفران الغاز غادي ديرهم غير الفوق، تسخنوهم الفران خاص من قبل وغادي تشعلوا عليهم الفران من التحت وكديروهم الفوق تيتحمروا، كتهبطوا من تحت تيتحمروا، كيطيبوا من التحت وكتعاود تهبطوا من التحت كتعاود تحمروا وصافي. هنايا درت ميسكافي، معلقه ديال ميسكافي صغيرة، ودرت الصفار د البيض، درت الصفار د البيض وشوية د الحليب، ديال الصفار بوحدو. خلاص الجنجلان تقدروا ديروا الجنجلان الابيض ولا الجنجلان الكحل ولا بذور الخشخاش اولا اللوز effilé كاوكاو، المهم اي حاجة عندكم. انا عندي الزنجلان، درت غير الجنجلان عادي، درت قريشلات يعني بلديين عادية اللي كنديروا كاملين. كنتمنى من الله يعجبكم، تفرجوا الفيديو حتى التالي وتبارطاجيو لنا مع الاصدقاء والاحباب، واللي مازال ما زارش القناة ديالنا وعجباتو المحتوى ديال القناة وعجبو داكشي اللي كنديرو يدخل يدير زر الاشتراك ويدير ال abonner. درنا شوية الجنجله هنايا، هانتوما شفتوا راهم خمروا، فاش كيخمروا راه كيتضاعف الحجم ديالهم. هانتوما ما تحمروا كيجيو رائع، كيجيو سفنجيين ومفشفشين زوينين. تقدروا تعطيهم لوليداتكم من المدرسة، فطور، كاسكروط، اي حاجة، المهم كينفعوا كيجيو رائعين. تحمروا، خليتهم تحمروا، تخليهم تتنقصي عليهم في الماء، تخليهم يطيبوا على خاطرهم. سخونة جاتنا هكا. كنقطع لكم شي وحده وتشوفوا هانتوما جاو ما مدقصين ما حتى شي حاجة، جاو رائعين. نتمنى من الله يعجبكم. انا درتهم في هذا البلاطو، راه شي وحدين ما خداوش اللون، انا ما بغيتهمش ياخذوا اللون بزاف، ولكن جاو هائلين بزاف. كنتمنى من الله يعجبكم وتبارطاجيو مع الاصدقاء. والسلام عليكم.